السلام عليكم les clients تاعنا، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. بريوا وسطيف معكم، جيناكم في فيديو جديد، solde جديد درناه، حبينا نفرحوا به les clients تاعنا. ال solde راهو بدا déjà من اليوم، كاينه déjà ناس جات ودات واستفادت من ال solde. ال solde رانا درناه لكم حتى نفات الكميه، حتى تخلص الكمية يخلص ال solde ان شاء الله. solde قلنا 30%، تسمى راهو اي article راهو في المحل راهو بال prix، راكم تلقاو كلش راهو بال prix، رانا مديرينو بال étiquetage. اي حاجة تديها نقص 30%، نحي 30% على اي حاجة من السلع. السلع راه المحل راهو متوفر فيه جميع السلع، راهي كاين كلش، فيستيت راهو كاين، les pyjamas، السراول، اي حاجة المهم تخص القش الولاد راهي متوفرة ان شاء الله في المحل. ال solde رانا قلنا لكم راهو بدا déjà اليوم وراه متوفر حتى نفات كميه، ان شاء الله كامل تلحقوا به، وان شاء الله كامل تلحقوا بالقش اللي راه متوفر في المحل. هاي سيفو نبداو ان شاء الله. نذكركم بالعنوان تاعنا، العنوان دالاس الشطر الثالث كيما l'arrêt تاع ال sept. نبداو ان شاء الله سيفو. واش عندنا؟ نبداو لكم ب les vestes تاع البنات. عندنا في les modèles هذو فيهم trois couleurs، تلبس من 4 سنين حتى ل 10 سنين، حاجة ما شاء الله. ال qualité ما نبقاوش نهضروا عليها، المحل تاعنا ما وليناش نهضروا على ال qualité، خلاص normalement طبقنا مع ال sujet تاع ال qualité هذا. ال prix تاعها كيما هذه هاي 320 نقص 30%، اهبط la caisse 30% نقصها، هذا مكان. هذه فيها deuxième couleur تاعها، تلبس من 4 سنين حتى ل 10 سنين، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذه troisième couleur تاعها. المحل راه مفتوح يوميا من الساعة 10 حتى الساعة 7 يوميا. وعندنا في الموديلات هذو ثاني، ها تفدى حاجة ما شاء الله. هذه ال prix تاعها 350 نقص 30%، واستفادوا معنا وان شاء الله كامل تلحقوا به، ان شاء الله كامل كامل تلحقوا. هذه deuxième couleur تاعها، هذه تلبس فيها la taille كبيرة. ها عندنا ثاني في الموديلات هذو حبات. في الكبير هذه فيها حبات، هذه تلبس la taille كبيرة سيفوا. من 10 ل 16. من 10 ل 16. ها وهذه deuxième couleur تاعها 350 ونحي لها 30%، اي حاجة نحي 30%، اي حاجة. عندنا ثاني في الموديل هذا في الكيابي، produit original، حاجة ما شاء الله ما شاء الله. هذه دي الناس كامل داتها وانا جبناها وعاودناها وانا زدنا جبناها، راهي الناس كامل demander فيها، تسمى اغتنموا الفرصة تاع راح تديوها ب 30% solde. عندنا ثاني في الموديل هذا في الكيلو، حاجة ما شاء الله، ثاني فيها les tailles. من 4 ل 6. من 4 ل 6. ها نزيدو واش نزيدو سيفو في الدراري، روح عندنا ثاني في les modèles هذو في الدراري في ال doudoune. 100 غرام. 100 غرام، حاجة خفيفة ودافيه ما شاء الله. كيف كاين كيما قلنا لكم نقص 30% في la caisse. عندنا ثاني في الموديل هذا، زيدني سيف واش عندنا؟ راهم كاين، نشوفوا les modèles ما شاء الله، راه كاين les pulls، les vestes، les pyjamas، ما سراول، les produits كامل راه ما شاء الله عندنا، واش تحوس تلقى. gilet ثاني في الموديل هذا نقص 30% ومبروك عليك. هذه بال capuche. هذه بال capuche. ان شاء الله كامل تستفادوا من ال solde هذا، وشني ما تستهزاوش، ماشي après 2 jours والله تجي وتقول لي هذيك الفيستا اللي كنت نشوف فيها خلاص والله non. لا لا، الحاجة اللي تعجبكم دوكا والله دير capture معليش، ارواحنا عتها هنا نعطيوها لك طول. وشني ماشي après 2 jours ولا 3 jours راك قادر ما تلقاش، parce que صح يجي الغاشي والناس كامل راهي حابة ال solde، وحنا درناه لكم plaisir في les clients تاعنا، حبينا نفرحوهم. هذا ما كان. جا عندنا ثاني في الموديلات هذو، نزيد نشوفوا عندنا ثاني في الموديل هذا ما شاء الله، السلعة تهضر على روحها والله غير سلعه تهضر على روحها. عندنا ثاني في الزاره في الموديل هذا، هذه ثاني كيما كلش راهو solde، كلش المحل راهو كامل solde، باه نعلموكم برك، بالك ماناش راح نعطيو لكم جميع les articles، من محل كامل راهو solde à part سروال، سروال فقط خاطي مش داخل في ال solde، à part ça كلش راهو داخل في ال solde. veste jean في الموديل هذو في الكيابي، ها دا وانا غير les marques، هذا ما كانش تمسخير هنا، تلبس غير ال qualité. في الزاره ثاني في الموديل هذا تلبس صغيرة سيفو، فيها شي ها فيها les tailles صغار. ها زيد كمل لي سيفو واش عندنا؟ la robe هذه، la robe هادو هاي حاجة دافيه، هذه دافيه دافيه بزاف، شابه بزاف، شابه كيف كيف نقص 30% في la caisse. هذه بيجاما تاعي 130. هذا الموديل عندنا 130. وفضلا وليس امرا ديروا لنا j'aime و commentaire مليح في الفيديو هذا، surtout les clients اللي مالفين يقضيو من عندنا، خليو لنا تعليق شباب، بالك على المعاملة تاعنا، بالك على السلعة تاعنا، بالك سواء يكون ايجابي ولا سلبي، نتقبلوا كلش. و partage اللي يقدر يدير لنا partage ما نقولوش لا لا. نكملوا شوفوا عندنا ثاني في ال garçon في les modèles هذو. 70. 70 ونقص 30، نقص 30 30%. كلش راهو solde. استفادوا من ال solde هذا بزاف بزاف بزاف. كاين الناس بالك محتاجه، ناس ما لحقتش، انا نوفروا لكم. حنا ماذا بينا نفرحوا الزوالي ونفرحوا اللي عنده واللي ما عندوش، هذا هو ال plaisir تاعنا. عندنا في الفروزون ثاني في الموديل هذا في الجورج، حاجة ما شاء الله، والله غير سلعه تهضر على روحها champion. عندنا في les modèles هذا بنات. تاع بنات، فهم les tailles هذو شوية لبسوا كبار. ها les ensembles عندنا في الموديل هذا في البيجاما، هذه ال prix تاعها سيفو قداه؟ 130 ونقص 30%. oui sweat في les modèles هذو ثاني فيهم les tailles، الحوايج اللي رانا نعقبو كيف فيهم كامل فيهم les tailles. واللي حاب يشوف les tailles ولا يدخل la page تاعنا، راه يلقى تصاور تاع les articles مكتوبين ب les tailles كلش. champion في ال garçon. فيه ثاني les couleurs. فيه les couleurs. شوفوا les détails برك، والله les détails هما اللي يهضروا، يعني حاجة ما شاء الله، والله ما شاء الله، سلعه تهضر على راحة. كيف كيف نقص 30%، مبروك عليك. l'ensemble ثاني عندنا في الموديل هذا، ها في البريمارك. 140. 140 ونقص 30%. ان شاء الله كامل كامل تستفادوا، ان شاء الله كامل تستفادوا. وشني بكروا بكروا، ما تخليوهاش الناس تجي كامل ومن بعد ما تلحقوش. والله ماذا بينا تستفادوا كامل، parce que قداه لحقونا بزاف في messages تاع solde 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 solde، والله ما نخليوها في خاطركم، نديروها حنا لا بغا مش وقتها normal. 3 pièces. هذه 3 pièces. 150. 150 ناقص 30% هادرين كاع. les pyjamas عندنا ثاني في الموديل هذا في ال garçon. لبس كبيرة. هذه تلبس حتى 12 والله. إيه. زيدني يا سيفو، واش عندنا؟ عندنا تريكو هذا sweat خفيف. عندنا ال sweat هذا خفيف في الطومي. هذه 60. هذا 60000 ونقص 30%، هاي. عندك هذا ثاني. بالصرف. 90. شباب هذا بزاف. ناقص 30% بالصرف بالصرف، شوي صرف برك وانتم قاضيين. عندنا grenouillère في الديزني في البيجاما، هذه ديزني وفي البيجاما تلبس حتى 4 سنين هكذاك سيفو. 4 5. 4 5، هي بيجاما. بنات ثاني هكذا في ال coton. هي في ال coton، حاجة خفيفه، فيها des couleurs، deux couleurs. هاي ال couleur تاعها ال deuxième، 120 mille ونقص 30% تاعك. عندنا ثاني في الموديل هذا، ها هذا الناس كامل هذا جبناه وعاودناه وزدنا جبناه وعاودناه، ودوكا راهو في ال solde على 30%، تسمى غير استفادوا استفادوا maximum. روح لي سيفو فاش bébé عندنا في الموديل هذا وفي الزاره، اي في الزاره، ها ب la marque بكلش. زيدني عندنا ثاني في الموديلات هذو، هذه راهي تلبس من 3 شهور حتى 3 سنين، اما مو هكذا. بقات لنا حتى العام. بقات، هذا الموديل بقى فيه العام. روح trois العام. روح معليش. فيها trois couleurs. فيها trois couleurs. ها polaire من الداخل دافيه دافيه. ها نعطي سي بوتشي، ها دافيه دافيه بزاف هذه. نعطي les couleurs تاعها سيفو، هذا troisième couleur تاعها. عندنا في les sweats. 140، هذا فيه les couleurs. فيه les couleurs، يجي مخلط هاي. فيه les couleurs بزاف. ثاني في ال sweat هذا يلبس من عامين ل5. كاين 8 عندنا. كاين 8، مليح. هام les détails مازالوا، تسمى ان شاء الله كامل تلاحقوا. عندنا ensemble كيما هذا 150 في 3 pièces وناقص 30% في la caisse، توصلوا توال la caisse دير حسابك نقص 30%. هذا ثاني 3 pièces. ها ال grenouillère عندنا ثاني في سيرجيو ماجور، هذه ثاني الناس كامل اللي تدي فيها، انا شابه بزاف شابه بزاف، حبات برك الاخرين. عندنا ثاني بيجام في الموديل هذو، دافيه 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 بزاف بزاف. هذه ثاني راه كلش راهو معني بال solde اللي رانا نعطيو لكم فيه. كاينه في المارفل، هذه تلبس كبيره، تلبس 12 سيف وكذاك 13، هاي 12 13. ها عندنا l'ensemble كيما هادو، ها ensemble على بان الاولاد كامل راهم يقراو sport، هذا تحتاجوه بزاف لاولادكم. 150 الف وزيد نقصوا 30%. وين تلقاها هذه؟ les prix والله غير عندنا ثاني في الموديل هذا في ال jogging هذا في 10 ايام 200 الف ونقص 30% كي العادة. واش رانا نهضروا؟ deuxième couleur. هذه ال couleur تاعها ال deuxième. نروح السيفو، واش عندنا ثاني؟ هذو اللي دخلوا جدد، صح اللي دخلوا جدد موديلات هذوما يلبسوا شوي كبار حتى 10 سنين. ها فيهم les tailles، تسمى les tailles راهم كاينين عندنا les articles، قادر تلقاو حتى حوايج 18 سنه، تسمى كي تجيو تشوفوا خير وخير. هذه deuxième couleur تاعها وهذه ال noir تاعها، كامل معنيين بال solde. زيدني يا سيفو. ثاني الفعل هذه مرقه شابه ثاني بزاف. روح سيفو زيدني. كاين ثاني في الريبوك. في الريبوك هذه déjà كيما هذه والله قادر ما نحطوها لا solde لا والو، هذه الناس كاملة يدوموندي فيها، ببيع روح هذه ولا غير تبيع روح، الناس كاملة تدي فيها. mais هذه خاوتي بقاو لنا غير جوج. هادو بقاو حباس باه نعلموكم وشني داخل في ال solde، كلش داخل في ال solde. حنا قلنا كي نحبوا نفرحوكم نفرحوكم. زيدني تشوف سيفو واش عندنا. عندنا في les pulls garçon. نفسيس هذا. فيه deux couleurs، يلبس حتى 13 سنه، حتى 13 سنه. اما اللي وليدها يلبس شوية كبير، هذا ويلبس، ها يلبس مليح. شباب هذا original. مليح مليح. ثاني كلش راهو معني شيميز. يحب يخبي العيد من دار. حبي للعيد، ها يعني ها والله غير شوميز occasion. وسروال صاير. والله غير occasion يعني. شوميز جداد جبناهم. قادر ها شيميز تشريها دوك ب remise تاع 30%، تخبيها للعيد، تحب تلبسها لوليدك كيما تحب. المهم نتوما استفادوا ال maximum، معليش كي تستفادوا ال maximum، هذا هو الصح. هذه deuxième couleur تاعها، زين يوسف. troisième. troisième couleur، وكاينه la couleur هذه ثاني. زيدني يوسف، واش عندنا؟ شنو نزيدو لهم؟ كاين سروال تحت. سروال راهو، شوفوا عندنا سروال ب 170 وعندنا سروال ب 150، تما les modèles راهم كاينين. اما نعطني لكمش كلش راهم كاينين les articles بزاف. المهم كيما كاين بزاف لتحت، انا لتحت وشوي غاشي ما قدرناش نصور لكم تما. المهم راهم l'article راهم كاين كيما راكم تشوفوا، الحانوت راهم معمر، راهو plein، وزدنا عمرناه ال maximum maximum maximum. كيما les chemises عندنا ثاني في les modèles هذو يلبسوا كبار، كاين يلبسوا حتى 16 سنه. كيما هذه هي 100,000 وزدنا نقص لها 30%. راهو كاين الخير راهو متوفر، السلعة راهي متوفره، les tailles راهم ثاني متوفرين من الكبير للصغير. ان شاء الله كامل تلحقوا بال solde، وان شاء الله كامل تستفادوا. هذا واش راح نقول لكم، مرحبا بكم والسلام عليكم.